شنو بنظركم اكو ذنب فشي كلش صغير، لكن جرمه الله اكبر من الجرم، من العقاب. شلون عقاب يخوف، بحيث يقول لك إن تاب فإنه آخر من يدخل الجنة، وإن لم يتب من هذا الذنب فإنه أول من يدخل النار. تعجبتوا؟ ها؟ تعجبتوا؟ فالذنب أكو اللي إذا تبت من هذا الذنب بعدين الله يخليهم كلهم يطبون للجنة، لك آخر واحد طببك. يلا ليش يابا؟ لأنه عندك هذا الذنب. الذنب شنو؟ الذنب صغير، وهو سألوك عادل العلوي شلونه؟ احنا مو عندنا بالقرآن يقول لك أقل كلمة بالقرآن أوف، لأنه حرفين، فما لك كلمة أوف تقول للوالدين ذنب، إذا قلت لهما عق الوالدين، والعاق للوالدين يبعد عن الجنة 500 عام، بعيد عن الجنة عاق الوالدين. كلمة أوف. أنا اليوم فكرت أكو كلمة مثل كلمة أوف لكن ذنبها أكثر، عقوبتها أكثر، شفت أكو. أقول لكم بها ولا؟ نعم، خلي أقول لكم وبعدين فكروا إن شاء الله بقية أتمم الكلام لهاي الكلمتين. وهو فكرت اليوم إنه شنو الكلمة؟ قلت إذا واحد سأل فد واحد عادل العلوي شلونه؟ بس كلمة يقول واحدة دب، بس. عادل العلوي شنو؟ دبون، يشبه بالدب بس. بهاي هذه أعماله كلها تروح، صايم ومصلي صلاتك وصومك وحجك كلها تروح.